حطيت ايدي هيك ما في دم، شعراتي نار طلعتي يحرق اختها المهنة. هيدا جنون تدفعك عليها، بتصير الصورة تعيط لك. كنا مجانين، هن مجانين ونحن جنينا معهم، بس كنا نفكر بالصورة، نحن ما كنا نحمل سلاح الحمد لله. مشكلة الكاميرا، مشكلة إذا بتعشقها بتنسى عائلتك، بتنسى أولادك. الحرب مثل المخدرات، بتصير addict بشكل الادرينالين تبع تصوير الحرب بس تبلش مبعوث is not comparable to anything. اخت الادرينالين وساعته، انا ما بحياتي حبيت الادرينالين، يعني بفضل كيس عرق عن جد. He said, "We're in Lebanon, so the story here is the war. That's the super story." C'était une story internationale. Tous les jours, on faisait la une partout. Souvent, la réflexion des gens, c'était: nous demandons des armes à la France et elle nous envoie des journalistes. We're gonna get out of this mess. I need to move now. قلت له now we have to move هلا. Now. It's not about thinking, it's about instinct. Go. يوسف، وقف وما تتحرك. تعرف شو يعني مين؟ مين يعني ألغام؟ أنت بحقل ألغام. رقصني على الحيط لانه كنت هون تاني مين شغلتي هاي خيي. I'm thinking, oh boy, it's going to look really bad if I die with these guys. And we are not children killer. ما مش عم شوف بالعدسة، ما عم شوف شيء، عم ببكي. These things stay in your mind for a long time. Ne tourne pas la page des massacres. Elle continue, elle vit. ما تفكر أبداً إنه هيدي الصور بتنسى، ما بتنسى. ما بحياته بطل يكون عندي إحساس، ما بحياته بطل، لأنه الواحد إذا بطل عنده إحساس ببطل صحافي مزبوط. هل أنا بعدني عم بحس؟ عم بزعل على اللي مات حدي؟ إذا إيه بكفي، إذا لا بوقف. It's a strange phenomenon, war.